طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين، ونسأله تعالى أن يحسن ختامنا وأن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. دروسنا شهر رمضان كتسالي زخنة بحوات كوم دماني سلسة معلتي سونيك سابرو زلو دماني ناوسدنا استرف معلتوين شيخ عبد العليم، شيخ أبو حنيفة كانوا زلوا الحمد لله تدرسنا يغزلالو، وإن شاء الله نقولنا تقاتلنا كابتم رب سبحانه وتعالى. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين لهم النبي عليه الصلاة والسلام. ربنا حدث بخير انت دليله أبدينه فقيه قبره إلو، وفقه في الدين تي زعابي رب العالمين خير انت دليل كفهم نايدي من يبكى. طبعا الصيام ناب ربي زقرارب عبي عبادة ايو. ازي صيام ازي قال لنا فرد واجب قديتها زخونة، قال دماني مستحبات لنا. ازي اقسام الصيام يبهال عينتات وي تي ناي صيام كفلتات كميو كنديالو نزبل نعو خرينا. اولا صيام كابتن ربي زفتون عباداتات رب العالمين نعنا أمة محمد راح زي كونه قدمنا زنبورو هزبتاتون صيام فرد غير لهم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم يلو كم تم نقدمكم زنبورو فرد زقبرنا لهم نعخومين فرد غيرنا لكم يلو. إذا نزا صيام زياء فتوت زخونة عبادة نخلو هزبي ربي دعززا مخنياتو تقوى تعلمك فرح ربي تمهرك مخنياتو صائم ديخا صواماي ديخا اي صوبكان ديخا بجك ربي زفلت يلن سجد ديو اي سجدن ممكن سباتي مسكرو له وازد اسجدن ديو مسجد نرينا يبلو، لكن يتصوم ديو اي تصومن بجك ربي زفلت يلن مالتي. ولذلك صيام فإنه لي ربنا عز وجل ذات صيام زي ذات صوم زي انا تيايلو. والنبي عليه الصلاة والسلام بزعبا فضائل ناي صيام نبي عليه الصلاة والسلام رب زبولو قال الله تعالى لهم كل عمل ابن آدم له ربنا عز وجل كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. كل سرحنا بني آدم نعوم يلو بجكا صيام يلو كل تعبادان قبرون لله، لكن ربنا عافتي وانا عامري توازي أنا تيايلو وأنا أجزي به. تدومز ناتهم تي أجر ناتهم دماني أنا جزاء ناتهم زهوبو ميلو مخنياتو جزاء نايسيام إزيو إلكا أي قمتنيو. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب لربنا عز وجل. إنما يوفى أجر الصائمين لهم نايس أومت أجرهم سنين بجك ربي كالي زفلت يلن كالي عمل كل عمل. شوف رحمن يا رب سبحانه وتعالى حنت انت دا سريعك عسرت عد فيه بكا، لكن انت دا إخلاص غير كالو دماني عسرة خون إخلاص غير كالو سقاب شوعت ميتي تعتصف حنت الزخون تسرح مالتيو. أما الصيام رب العالمين يلو إذا أنا تيا تي عاقناتو كندمتاي مخانو بجك ربي كالي زفلت لن مالتيو. إذن وإذا كان يوم الصوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب لهم النبي عليه الصلاة والسلام. صيام تدا قينو أحد سب دتصوم سب أي تعرف حماق أي زارب لهم حتى كقالسك كبأسك تدليون سب فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم أنا تصوما إلكا قبل لقسي خيلهم. والذي نفس محمد بيده لهم عليه الصلاة والسلام تا نفسي بإيدو زلا ربي بقوي محللكم لهم
لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك زي صيمو كاب كرسو زوصجنا اب قدم ربي ريح المسك تزبلت صجنا خابون العلي زقير إلهم للصائم فرحتان صوامي كلت حاغوسالو عند فطره وعند لقاء ربي مس ربي اخترخب كلخا تحغوسو حاغوسالو يوم القيامة كتفطر كلخا دما الحمد لله ربي اخيلنا صيمنا الكا كتفطر كلخا ونزي او تحغوسلا مالتيو صيام درجاناتو فل ስለዝኾነ ማዕጾውን ናይ ጾምቲ ተባሂላ ባቡር ረያን ትበሃል ናይ ጾምቲ ባቡር ረያን እዚኣ ጾምቲ ጥራሕ ዝኣትውላ ረብል ዓለሚን ኣብ يوم القيامة ደዳልዋ ናይ ጾምቲ ማዕጾ ኣላ ማለት እዩ ኢዘን እዚ ኩሉ ዝኽትሪን ከለኻ እዚ ስያም እዚ ፈድልናቱ ኣጅርናቱ ዓብዩ ማለት እዩ ኢዘን ኣቅሳሙ ስያም ናይ ስያም ክፍልታት እንታይ ኣለና هذا كابتي واجب زخون قديتا صيام شهر رمضان وهو الفرض العيني كل نفس وكف اسلامي اسلاميتي اسلامي زخونه عقم ادم زاخله واجب لكلهم يا مالتي حتى صيام سي ربي عززني ينتدعي له حادث بتزاربو كاب اسلمنا يوزي يكفر له ولذلك صيام كابتي واجب عيني لكل سب نفسه وكف دقددلو صم انتهي انت دايلك صيام رمضان يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام اي فرض عليكم فرض غير ربنا عز وجل مالتي لكن رب العالمين رحيم رحماناته سفيح سلازخونه اباح الفطر نقلقله كفطروا صوموا يلو مليسو دما انت دازين زينا قاطمانكم دماني يلو دماني رخصه فقاد دهابهم نخفطروا دماني لو رب العالمين كل تيناتو أوامر مشقة تشجر أي جبرنا تدعى حدث بحاميمو فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى تدعى جياشاي كوينو ويدا حماما تدعى كوينو دحان أفطر تبعيلك أي تخيلني خافت صوم حكايمين لو مخامز صوم زين عخاف قد أكايو ويدمان دوسد كنينا ببساعات لك كتصوم ما يتخيلني خا فعدة من أيام أخرى مسح شكا مسحوخا كالي جزية تصومه إلو رب العالمين أباح الفطر للمريض زحمة مسب كفطر رب العالمين أفكدلو والمسافر جيا شاي دماني كل جزية مقشع قطعة من العذاب لهم عليه الصلاة والسلام يعني شغل قل دلو دخام دلو وتعب دلو انت دا مغشا لك دماني خوين دماني رب العالمين كابتم رخصة ذهابهم كفتروا دماني قياشايو إذن المريض يفطر حمام زلو قياشاي تخوينوين كتصوم تدليو تصوم كفتر تدليو دماني يفتر رخصة له مالتيو كومو دماني الحامل والمرضع انت دا ابتنس زلا سبيتو خوينا ويدما تطبو انت دا خوينا تتصقم انت دا خوينا دشجرا انت دا خوينو تسيام دما ازيان وين يفطرا مالتيو ولذلك ابن عباس انتهى لهم انت دا قالين استيتي اذا خافت الحامل على نفسها النفسان تدا فريحة والمرضع على ولدها تطبوين تقول عاد صباي ركبني انت دا دي بلعكو دي ستكون تدا ايلهم انت دا افطرن يفطران له ويطعماني عن كل يوم مسكين زي ابن عباس يقول وحج بزح غزي حتوتاتي مصقل دسمعنا يسن تدعى تنس زلوان تطبون تدعى خوينا قضاء يبلان انتي داني اطعام طرح يزلوا كبل سمعناس كمي هو زي فهم زي ابن عباس كوبيلهم يوم لكن جمهور الفقهاء تم دبوزحو علماء انتاميلهم ازياتهم رب العالمين كم تم زحاممون اما قشا زلون فعدة من ايام اخر يلو كالي جزيه قديو زبولو كم امي تطبون تدعى خوينا ويدماني ابتنس زلا صيام دي تقل انت دعى خوينا انتاي نبلا افطري فعدة من ايام اخر ابكالي اوان دماني قضاء قديو تبحال مالتيو نعم كم دماني ابعبيت دلو ارقان بتيحو كان مقبي كعرف زي كل تطو زي بل يعني ارقان اصيب يغز ارقسب تدعى خوينو كاخم نشتهيد من لس مالتيو تميتاي كلنيو دخام اللو ازد ماني يسقط عنه الصيام
زي خلاص أب إرجان سلد بس حك عليه جزء وين عينو بلنا مليشون داد خمس لزي خير يفطر أمه لكن انتهى يكبر يطعم نمسكين يبلع مالتي. ولذلك سيدنا أنس رضي الله عنه نبي عليه الصلاة والسلام دعاء جيرو اليوم سلسة دعاء جيرو ربي عمر خاين وحيلهم رزق خايب زحيو زريا خايب زحيو لمو سكل زريئه له سيدنا أنس عدميهم دما نوي حمني عبي نوي حدمة سنيحهم لكن مسحابيو إرجانا ركبوهم كتصوموا أيكولون نيرهم انتهي قبرو نيرهم نايتحانت معلتي مسكين يطعموا قبرو مالتي حجم بارك لزي بلو كتصوم ولاون بحمام دماني حدار حمام زلو كتصوم زي كالتخوينو نايتحانت معلتي حدا مسكين يبلع كالاي معلتي كالاي مسكين يبلع ناي 3 معلتي 3 مساكين يبلع تدليو بحساب 3 مساكين تدليو بحامش تغيرو خمت زعامو غيرو اهم شيء عامت كي اخله كله 3 مساكين يبلع مالتي إذن إزياتهم من يوم زيهم توم كفترو زفقدهم كنذكر صنيحنا حرام زخون دمان كتصوم سب حرام زخونلو دما نقال نستيتي اب الحائض والنفاس والنفساء اب صقيا زلا اب حرسنا يدم دينا قصلا زلو إزيان دما خصوما دما حرامي ولا انت داصيما زنبنيا انبر تخون اجر يبلان مالتي. ولذلك ستنا عائشة رضي الله عنها انتهى بلا بحديث الصحيح زلو كان يصيبنا ذلك حيد متأنا تسقيات متأنا نيرو فنؤمر بقضاء الصوم الصيام قضيئو نبهال ليرنا ولا نؤمر بقضاء الصلاة صلاة لكن أين قديمنا نيرنا إذن أب كم زلا قضاء تقديو مالتيو كم وين حادثت حاميمو يكون ويدماني تميت خالص مخالص إنه ولا سبتيو إلو سبزو ولا تمحكين كفتر على دعنبر كدحر تصيمو كلتا 3 ساعات تصنيحو أب شجر كودق يتيلمو إذا دماني كفتر قديتي كتصوم يقولون حرامي مالتي. نعم إذا يوم حجي تم كل زخانو كتصومون كومو دماني فقط زلوهم كفترون رئينا مالتيو. حدا كابتي صيام قديتا زخونو صيام كالي بيجي كان رمضان صيام صوم الله ديو. نعم صيام الله تتنوع بزح عينت علينا حدا كفارات علينا كفارة صيام نكلو اب نهار رمضان اب جماع انت دا وديو اب توركب اذي يجب عليه صيام 60 يوم سوسة معلتي قديني حنت معلتي مالتي. ولذلك حديث ابي هريرة جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم حدث بأي متينا برسول فقال هلكت لهم تفاكو لهم يا رسول الله. قال وما أهلكك انت يمسولو؟ قال وقعت على امرأتي في رمضان برمضان بجماع وديقه يبلموني. قال النبي عليه الصلاة والسلام هل تجدوا ما تعتق رقبة حجي انت داكم وديق انت يزلو أولا عتق رقبة باريا جزي كانت أتبل. قال لا أيكلن يلو حجون أبز جزيناوين يلن باريا. فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين لما كلت ورحكة تلك تصوم لتفعلي لما؟ قال لا أيكلن يلو. قال فهل تجد ما تطعم 60 مسكينا 6 مساكين كتب اللعبة تفعلي لما؟ أيكلن يلو. ميم كمو إندابلهم كله نائب رسول عليه الصلاة والسلام صدق أنا يتمر متيو بل إذي كيدكا نتهم فقراء مساكين زلو أبلع لهم. والله يا رسول الله اليوم أبز مدينة كلهم دحرت أزيرك خباي نلعلي سؤون يلن أنا سؤون زخونكو مسولم. النبي عليه الصلاة والسلام حج هلكت بلتسأني حج دماني إذا مسر خبا دماني أنا بر خباي نلعلي يلن كبر جميرو في الشيخ يلوم بل يلوم أطعم أهلك يلوم نسدرخا أبلع يوم يلوم. إذن إزي كفارة إزي قضاء بيجي كرمضان إذا عينت إزي أبززو ودقة قديتها واجب الصيام له. ويشترط في الصيام شهرين متتابعين كنت ورحي أكتاتي ليه تصوم زلو. أما نقول انت أفتيرو بزي حمام وبزي عذر انت أفتيرو كون بحدش لما تاسو سمعتي يجمرا مالتي. إذن كفارة زي عادة كفارة الجماع لنا كالي كفارة صيام قديتها زخودة كابتا أقسام ناي صيام
كفارة الظهار ازي محرم كابت كبائر الذنوب كابت عبيت الذنبتا زود قسد انت ايزي نبعل سبيت انت بلا انت كظهري امي نسخي لكع تمدي اخي ويدماني كم كابتن محارم كمولادي اخي إيلو انت دعا نفسه انت دعا حرمو إذن إذي ظهار بحال مالتي والذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا إلى ربنا عز وجل منكر ذي إلو إذن إذي أتوم أبكمزي زود قدماني كفارة له لا قد والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة وي باريا مجمريا نصح بلالو باريا يلن من قبل أن يتماسى كي تملس خلو نفس بيته مالتي ذلكم توعدون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجدك فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسى فمن لم يستطع فيطعم 60 مسكينا إذن بأربجك رمضان سي واجب فرد دخون صيام له هو انتدعى ناب جماع ودقو انتدعى الظهار غيرو إذن كفارة الظهار دماني ترتيبي عتق رقبة انتدعى زيكي إلو دماني صيام شهرين متتابعين انتدعى زيكي إلو دما فإن لم يستطع دماني فإطعامه 60 مسكينا 6 مساكين دماني يبلع مالتي إذن إذي كابتي كفارات ويدماني صيام قديتا زخنة مالتي بوزو حسب تسيام كفرد دخنة بجيكا رمضان تدي كوينوس أبكالي جزي صيام فرد زخنة زلونا يمسلون لا إذا عينة زي فرد زخنة صيام قديتا زخنة ألنا مالتيو كالي كابتي قديتا زخنة صيام فرد زخنون حادث كنتي علو انتدعيلنا دماني كفارة القتل بالخطأ كفارة القتل الخطأ بقيقا سب انتدعى قتيلو يعني بمكينة حدا قادي ويبقلدي انتدعى سب انتدعى قتيلو طبعا وما كان لمؤمنين أن يقتل مؤمنا إلا خطأ سب نسب كقتل حرامي لكن خطأ انتدعى خوينو خير ومن قتل مؤمنا خطأ بقيقا خد قتل خير زي بسورة النساء مبلتس عن كلتن آيات لا مالتي ومن قتل مؤمنا خطأ بقيقا انتدعى بحادقا سب قتيلو حجي تي دخفل ديو تقار نفسه ديو ويقلت تي خالي لكن مجمريا إذا سبزي كابتي توبايلو تحرير رقبة باريا نتسخ بلالو باريا أيركبني ودية مسلمة نتو بيتسبو ديا يخفل مالتيو إلا أن يصدقوا إلا عفو تيلو مو مالتيو إذن فرد زخونة كتصومو انت لنا مالتيو خطأ انت دا أسب بجيجا انت دا قتيلو أولا عتق رقبة يبهال باريا نتقبل يبهال باريا يلن تبهيلو فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين كلت ورحي أكتاتيلو يتصوم مالتيو حنت معلتي تسانيفو انت دا أفتيرو 5 معلتي مصومة حجيكم بحدش جمر 6 معلتي دماني يبهال مالتيو ولا يجزي الإطعام في القتل إطعام يلن إلا توم بيتسبو دخفل كفل يبلو انت دا خفيلو خفليو مليسو دماني انت يالو إذا صيام زيئة نايقدني خصوهم مالتي فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين له بجيكا صيام كالي يبولون مالتي طبعا حجي باريا نصحت بلا يتخليني خيلن إذن شهرين متتابعين أكتاتيل كاد تصوما قديتا زخنا ألنا مالتيو بجيكا صيام رمضان بارك زي صيام زي يتصوم ألو مالتي كالي ألو دوني قديتا زخنا صيام نعم كفارة اليمين ألنا كفارة اليمين تدا حدث محيلو انتدأ محيلو تازم حالا دما أب أنتدأ وديقو كفارة له مالتيو كابت كفارة حدا صيامي مالتيو طبعا ترتيب له إذا حلف بالله على فعل شيء أو تركه تدأ حدث إذا
أي جبران يقولوا محل والله ده حرز لهم خلاص توبيته إيه محله إيه شجارة ستين إلو حدا مثلا ده حراب عود يقو إذا انتهي بحال مالتيو كفارة لك كتصومي مالتي لكن ترتيبا كنذكرنينا ويد ما أنا حنت نجر زي أي جبران يقولوا محلو تدعى محلو خني انتهي بحال انت دعى جيروا دماني كفارة له مالتيو طبعا آية قرآن الله بسورة المائدة مبل 8 تنزل آية لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم يلو ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان سب رب العالمين دي حزلو محلال له كم من تاي كم زي قال له والله لك أختبلع والله لك مساكت كيد كم اللي مددلو له زي رب العالمين يحزل كاني وإن كان تسبكم أخبل يقولون لكن كم انت دعيلو لمدو خينوه لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم يلو زي رب العالمين يحزنكم ولكن يؤاخذكم ما بما عقدتم الأيمان بحق محيلون تداخينو جن فكفارته إطعام 10 مساكين 10 مساكين أبلع بها من أوسط ما تطعمون كابتي لمد زخانة ما تقولوا 10 مساكين تبلع أو كسوتهم ويدمان 10 مساكين تخدنهم كدان أو تحرير رقبة ويدمان باريان تأتبي إذن انت داديك إلك أخاف من لم يجد فصيام 3 أيام إذن انت داديك إلك نايقدن 3 معلتك تصومي خامالتي تتابع أبزين 3 أن بحنساب تصومن أي تبلني قال علماء بحنساب تصومن أنا كابل يوم على كل 3 معلتك تصوم لك عجي مبزح تسب والله محيلي كي تصومن 3 معلتي يزبلك لا 3 معلتي كونن مجمريا 10 مساكين يخاتب الله ترى زي كيل كادمان 10 ويدماني خيار لك 10 مساكين تبلع ويدماني 10 مساكين كدان تخدنو ويدماني تحرير رقبة مرج لك خبزين 3 إذن 3 أي كأل كان بدحريو فمن لم يجد فصيام 3 أيام 3 معلتي كتصوم قديتها أي مالتي إذن طبعا تدا حادث محيلو وين حنت خير أي جبران يلو محيلون يروحونه مستحب يخونولو تاي جبران يزبل كان تأخير جبرانو بلو مالتي وما محيل عندي خلاص محيل كان لخا حجي صومي بهال مالتي كاب خير أي تكلكل والله أنا مو نزل سبزي محيلي إيه خلاص كومز بلالو سب أي زاروبوني مسوي عرقني بلك عن تمحلك حجي تمحلها تصوم الله ومستسب دماني عركة تجبري بهال مالتي ولذلك حديث النبي عليه الصلاة والسلام انتهى لهم من حلف على يمين لهم حدث ابتدأ محيلو فرأى غيرها خيرا منها لكن تدعى قدفوا تادبلت تدعى خوينا فليأتي الذي هو خير تخير يقبرها وليكفر عن يمينه نايتاز محلاقن انتهى يقبري لهم كفارة يقبري لهم عليه الصلاة والسلام إذن فليكفر عن يمينه إذن إذا حلف مثلا حدث والله مسكستو أي بوصحني إلي محل صلة الرحيم ويدماني والله نزيس إذا صدق عزي عن نزي أي هون يدحر لهم يبل ويتعارق إلى أمه محلو حجي ولا تمحل كان مو محلن ديبلك هو محل كان لخا تمحلخا كفارة تقبروا له تنزبلنا 3 مرج عليك وين مساكين تخدنهم 10 مساكين ويدمان 10 مساكين تبلع ويدماني تحرير رقبة إذن تدعيك الكلمة 3 معلتي كتصوم نايقدني خنا كمالتي بل يستحب انت الآن خير يقبرني إلو محيلو نيرو حجي قبرون بلو مالتي نعم إذن صيام دتصوم بجك رمضان فرد دخان بقر كم زعينة زي علنا مالتيو إن شاء الله زياتن كل جزء كان استبحل لنا مخنياتو أبيوتنا زقات معنا قديتا زخنا صيام رمضان تزعبي مالتيو صيام كفارات دمان لنا كم تزتقسنايو ناي قتل انت داخلو سبقيقا تدا قتيل كاب مكينة حدا قادي ويقلي كلت ورحي أكتاتيلكا دتسوه مالو مالتيو كفارة الظهار كظهر أمي سخي خبزبانا دي في دحر حجي أربكني إلو تدعى محيلو مسابيتو زي كلت ورحي
صيام አለዎ ማለት እዩ ከምኡ ድማኒ ዛዘከርና ከፋረቱ اليمين እንተደኣ መሒሉ ድማ ሰለስተ መዓልቲ አለዎ ማለት እዩ ካሊእ ኣብ ናይ ሓጅ ኣላ صيام كفارة حلق الرأس في الإحرام ሓደ ሰብ እንተደኣ ተላፅዩ ወይ ተቐምቂሙ ፀጉሩ እንተደኣ ሰዲድዎ إحرامه ከይወድእ እንከሎ እዚ ድማኒ صيام ኣለዎ ربنا عز وجل وأتموا الحج والعمرة لله إلو حج عمرا أجمير كي ختقارص أيتخليني فحد سب لبيك اللهم عمرة إلو خلاص خقدفي اندحرنا أبدا كتقدفي تخليني فايبحال إلا اشتراط غيرو انتدأ نيرو فإن حبسني حابس تهلكا سخا وعل آتخا نيركا وعل زي آتوا انتدأ خوينو جن حج عمرا نيا غيرو زي آتوا أخيلو إيو ناي قدن كفتس ما إزلو مالتيو إذن وأتموا الحج والعمرة لله لربنا عز وجل فإن أحسرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك من رجالنا لكن تصيام سلة قدسنا أذكرنا إذن انت دا حدث رؤوسه مثلا برتع سحا غيرلو يقولوا والله سخا كتلاصي على كارس خبر أي كوننيو مو إحرام اندي دلخو خلاص أبي إحرام ولا أنت دا الله خوينكا ديك على أنت دا خوينو كما حديث هل إن حديث كعب بن عجرة يبها الصحابي قمال تعيبو حجي كلات أيو دلينو تصورو لا أي فكادين يلوم رسول عليه الصلاة والسلام مصر أيوه زي بهال كوينو إلهم أنا خمزة بس أحكي مثلاً إلهمو خلاص ثلاثة إلهمو ثلاثة خلاكن سم ثلاثة أيام إلهمو ثلاثة معلت ختصوم بخا أو إطعام ستة مساكين أو نسك شات أو إنسك شات ويبقى تحرد ويدماني إطعام شدشت مساكين مقبل تبلع ويدماني ثلاثة معلت تصوم حجي كتبلع عيك كان كتحرد عيك كان الزاسيام زي أنت قديتا واجب يا مالتي إذا نبقاري دتصوهم قديتا زخونسي بزوح لنا مالتي كالي كم تفلوت كلاتنا نفلتو صيام التطوع لنا سناتات دتصوهم مالو نعم صيام سناتات دتصوهم حدا صيام شدشت شوال لنا دحر رمضان دتصوهم زي كم تفتو زخوني إذا قديتا يكونن صيام يوم عرفة لنا مع التعارفة حجاج أب عرفة وقف كله أب عرفة زي كل سبات لتصوموا لنا صيام عاشوراء لنا كابت مستحب زخونة فمدماني صيام ذو الحجة تنشعتنا ذو الحجة زلوا تصومنون فتو زخونة إيو تزبلت سرحات أب تسرحلو أب عسرت ذو الحجة إلو من النبي عليه الصلاة والسلام هذا خابو دماني صيامي مالتيو صيام يوم الاثنين والخميس سنين حامس تصوم زي مستحبيو صيام ثلاثة أيام من كل شهر كاب نفسه كفور حس الاستمعلت تصوم زي دماني مستحب زخونيو صيام يوم وإفطار يوم كالي دماني أنت معلت تصوم أنت معلت تفطر أنت معلت تصوم أنت معلت تصوم صيام داود تبهال مالتي جلس بالو أنا كلت على النيلو كل جزء يتصوم هذا خلاف السنة نقوله كتصوم يجدن كلت على النتيلك أنت معلت تصوم أنت معلت دماني تفطر إزيتي صيام زلنا مالتيو فرض عين دخانة قديتا كتصومو زقباءك حدي كابتي زلنايو شهر رمضان مالتيو بجكاتهم ربي رخصة ذهبهم أب حمام زلو أب عيز زلو وياب تنس زلا وياب حرس زلا سبيت تزي كوينو كتصومو صيام رمضان قديتا أمي مالتيو صيام الكفارات دماني كفارة زلو تتذكرنا مالتيو ناي جماع ديو ويدماني ناي زهار ديو ناي قتل الخطأ ديو زي دماني كفارة اليمين لنا كالي كابو زترف دماني سناتات مستحبي مالتيو زي كل زحجة نزاربولو نحن بحد تنتين كات تزاربولو كله سفيح زخونة عبي علمي مالتيو وكل جزء دماني ربي يفقهنا تي أب شرعي بس يزلو أوامر نيرد كل فلتو بو أب تكبار كنو علو ربي وفقنا إن شاء الله نيلو مع التحستي أبزي أي ود وأسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح
والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.